المسيرة الخضراء اللي هي تحقت بالسلام، تحقت بلا سلاح، بلا قرطاس، بلا جناوه، بلا ماس، غير القران في اليدين. وصلنا داكشي اللي كنتمناو المغاربة كاملين. ومني المغاربة سيدنا امر كوامي وتصافات وعباد الله كاع ركبات وامر شمشات، ما وقفت حتى للصحراء، حطت رجلها في الرميلات، ركعت وسجدات وحمدت ربي وشكرات من الرملة الذهبية رجعات. ومني المغاربة وصلوا للصحراء ما لقاو لا عقارب لا الفيعات، حتى من الغيران ديالها التمحات، بنصر ربي لجذورها رجعات. وهادشي اللي كاملة المغاربة.